شو توزعون؟ اليوم وزعتوا؟ اليوم احكي لي اليوم. اليوم الظهر وزعنا تمن ولحم، وهذه يعني هنا. وزع العشاء. هسه مسوين تشريب. ايه احنا كل سنة نسوي كباب، زين، بس الكباب عندنا به معاناة حقيقة، فشفنا التشريب به اقبال. البارحة سوينا تشريب له اقبال كلش قوي. يعني الناس اي تشريب كلش عليه اقبال، واحنا نشتغل تشريب وقت العشاء تشريب، والظهر تمن ومرق ولحم. الله يوفقك، الله يرضى عليك. كلهم طلعوا لو بعد هاي اليومين؟ لا اهل بغداد، اهل بغداد بعدهم لا حاسبين حسابنا. عندك الزخم باكر وعقبة. باكر وعقبة زخم. على اعتبار هاي اليومين دخل. بالضبط. اي باكر وعقبة load كلش قوي. والحمد لله والشكر، وندعو من الله التوفيق بحق الحبيب محمد، المشايخنا ان شاء الله القبول، والخدام المواكب ان شاء الله القبول، هذه الخدمة الجليلة بمصاب سيدي ومولاي الحسين ابو عبد الله عليه السلام.